أهلا أصدقائي، فصل جديد من شينج وسنان، ونكمل القصة لحد آخر مرة وقفنا فيها. من بعد ما صديقة شينج رشت مية على البنت اللي بتتكلم على شينج ومطلعة إشاعات عليها، وقتها شينج اتفاجئت جدا من رد فعل صديقتها، فالبنت دي اتضايقت جدا وقالت لصديقة شينج إنه ليه هي رشت مية عليها، وهي عملت كده ليه، وهي عملت لها ليه أصلا. وهما واقفين بيتكلموا شينج جت وشافت صديقتها وقالت انتي هنا؟ بحسبك بتتخانقي مع حد، وبتقول لها إنها كانت بتتصل بيها ومش بترد عليها ليه. وقتها شينج وصديقتها بيتكلموا، البنت مستغربة جدا عشان تجاهلوها وهي بتتكلم، بس بعدها هما مشيوا. نيجي بعد كده شينج وصديقتها ماشيين، شينج بترن على سنان وهو نايم، وشينج مستغربة عشان هو مش بيرد عليها ليه. وبعدها هي وصديقتها فضلوا يتكلموا في الطريق عن الخناقة اللي حصلت هناك. وبعدها شينج سألتها عن إنها جت بدري ليه، وسألتها عن حالها هي والمدرس وعلاقتهم ماشية ازاي. البنت ردت عليها وقالت لها إن علاقتها مع المدرس مش أحسن حاجة. وقتها غيرت الموضوع وقالت إنها جت عشان تشرب معاها حاجة، وقالت إنها مش لازم تهتم بمشاكلها هي، وهما يهتموا بمشكلة شينج الأول. بعدها شينج قربت وسحبتها من دراعها وقالت إنها سعيدة بصداقتها معاها وهي عايزة تشرب معاها حاجة، وفضلوا يتكلموا. نيجي لسنان، كان نايم وتليفونه عمال يرن، وهو رد وكان نعسان جدا، وكان صديقه هو اللي بيتصل بيه عشان شينج وموضوع الخناقة بتاعتها هي وصديقتها. وسينان وقتها كان قلقان على شينج، وقام بسرعة ولبس وخرج من البيت. نيجي لشينج وصديقتها كانوا قاعدين في مكان وبيتكلموا. وقتها شينج سألتها عن المدرس تاني، والبنت وقتها حكت إنهم حاليا مش مبسوطين مع بعض، وحكت لها عن المدرس إن هو شخص بارد جدا وكمان مش بيعبر عن مشاعره خالص. وشينج وقتها كانت منزعجة من الكلام، والبنت كان كمان هي متضايقة وهي بتحكي لها عن المدرس اللي هو حبيبها، وكانت باين عليها التأثر. وشينج وقتها كانت بتواسيها، وكانت الناس حواليهم واخدين بالهم وعمالين يبص عليهم. نيجي بعد كده المدرس كان في المطار وعمال يرن على البنت اللي هي مع شينج، وهي مش بترد عليه. هو مستغرب عشان مش بترد عليه ليه، وبيقول في نفسه ان هو تجنبها وهو قاصد. المفروض هي تكون متضايقة دلوقتي وترد على التليفون بتاعه، وهو متضايق من التصرف بتاعه معاها، وبيسأل نفسه يا ترى هي راحت فين. نيجي لشينج وصديقتها كانوا لسه متأثرين، وكانت الناس حواليهم، وكانت في شباب بيحاولوا يتقربوا منهم. بس فجأة جه المدرس وزق الشباب دول اللي عاوزين يتعرفوا على حبيبته، وكان المدرس متعصب جدا.
بعدها المدرس جه وخد حبيبته وسحب شينج وعايز يمشي، بس شينج خايفة منه ومش عايزة تمشي معاه. بعدها المدرس اتصل على سنان عشان شينج يروح ياخدها، وسنان كان مستغرب وقلقان على شينج وهو جه، وشينج لما شافته عينيها دمعت وراحت لحضنه، وهو كان بيطمنها إن هو جنبها. وقتها سنان كان بيشكر المدرس عشان اهتم بشينج لحد ما هو جه. نيجي بعد كده المدرس وحبيبته وصلوا البيت، وهو كان بيطمن عليها عشان حالتها كانت صعبة جدا وهي زعلانة جدا، بس هو كان حنون جدا ولطيف معاها، وهو وقتها كان بيحاول ينيمها عشان ترتاح شوية. بعدها المدرس فضل يفتكر حياته قبل كده، وهو كان شاب صغير، وهو كان شخص قاسي جدا وصفاته صعبة، وكان بارد الشخصية، وكان بتاع مشاكل. كل ده بسبب تربيته السلبية من والديه وطريقة المعيشة اللي هو كان عايشها مع أبوه وأمه. وكان أبوه على طول بيعامله وحش جدا، وأمه كانت تعبانة ومحتاجة تتعالج، وهو وقتها كان عايز يشتغل عشان يوفر ليها العلاج، ولكن أمه رفضت وكانت عايزاه يركز في دراسته الأول، وهي كانت شغالة عشان توفر له فلوس لدراسته. لكن مع مرور الأيام أمه دي ماتت، وكان هو زعلان جدا ومتأثر باللي حصل في أمه، وإنه معرفش يوفر لها العلاج. ومرت الأيام وهو كان بيسعى وبيكافح ليكون أحسن، وهو حاول يشتغل وكان مركز جدا على دراسته في نفس الوقت، بس شخصيته كان بارد جدا ومحدش كان عارف يقرب منه ولا يتصاحب عليه. وقتها جه أخو شينج الوسيم، هو اللي حاول يقرب منه وحاول يتصاحب عليه لأنه واد مرح وبيحب الحياة. لكن المدرس كان صعب الشخصية، وكان أخو شينج مستغرب من شخصيته دي. بس مع مرور الأيام المدرس اتخرج، وهو كمل كتابة وكان بيشتغل وبيدرس في نفس الوقت. وبعد ما خلص دراسته، بعد ما هو سعى كتير، أصبح كاتب مشهور. بس المدرس كان زعلان رغم إنه وصل للي هو عايزه بعد التعب ده كله. هو زعلان عشان أمه مش معاه وتشوف هو وصل لإيه، وكمان هو كان نفسه تكون هي جنبه. وفي يوم كان المدرس ماشي والمطر كان شديد، بس هو ما كانش يتوقع إن هو في حياته حاجة يحبها أو تسعده. فجأة ظهرت قدامه البنت اللي هي معاه دلوقتي، وهو من ساعة ما شاف البنت دي وهو حياته اتقلبت. نيجي بعد كده لسه المدرس بيحكي قصته اللي قبل كده في حياته. مع مرور الوقت المدرس والبنت فضلوا يتقابلوا ويتعرفوا على بعض أكتر، وعلاقتهم تقدمت وعاشوا مع بعض. وكانت البنت دي بتعمله الأكل قبل ما يجي من المدرسة، بس هو كان بارد معاها، وهي في نفس الوقت كانت لطيفة جدا معاه وبدأت تحبه. ورغم هو كان شخص بارد،
بس هو كان حنون جدا وبيهتم بيها، وكان لطيف جدا معاها. ودي قصة المدرس وحبيبته وازاي اتعرفوا على بعض. المدرس واقف وسرحان وهو باصص على حبيبته وهي نايمة، وبيقول في نفسه انه بيتأسف ليها عشان هي كانت زعلانة منه، وبيقول انه هو خايف يقرب منها اكتر عشان هي صغيرة جدا في السن عليه، وبيقول ان هي لسه صغيرة وما شافتش حاجة في الدنيا دي، وهي هتشوف ناس كتير في المستقبل وهتقابل اشخاص تاني، وبيقول ان هي هتعرف بعد كده انه هي في عالم واسع وخيالي، وهي هتعرف انه مش بالضرورة الاعتماد على الحب وبس، وبيقول انها جميلة جدا ومميزة، ومستقبلها المفروض ما يكونش عليه هو وبس، وبيقول ان هو مش هيستغل شبابها ويخليها جنبه، وهو كده هيكون اناني من ناحيتها، وبيقول انها الشخص المهم بالنسبة له، وهو خايف عليها بعد كده تندم على وجودها معاه. وقتها هو راح شايلها ونيمها في اوضتها، وبيقول في نفسه ان هو هيفضل يحميها على طول حتى لو هي مش احتاجته في اي وقت. نيجي لسنان وشنج. سنان كان شايل شنج وهو بيتكلم مع اخوها في التليفون عشان بيطمنوا عليها، وقال لأخوها إن هما هيروح البيت بتاعه هو، بس أخو شينج قاله ليه ما روحتوش بيتي أنا ليه، وكان متضايق جدا من سنان ومش عايز سنان وشينج يبقوا لوحديهم. وسنان حاول يشرح الموقف اللي هو فيه عشان أخو شينج يقتنع. وقتها سنان دخل شينج الحمام، وقف ورا الباب وكمل كلام مع أخوها عشان يرضى إنه يروحوا البيت بتاعه، وأخوها قاله إنه هو موافق عشان هو عارف من بداية ارتباطهم هم عارفين حدودهم فين. أخو شينج وهو بيتكلم مع سنان في التليفون وخلص معاه، ظهرت بنت الظاهر إنها حبيبته، والبنت دي بتقول إن هو بيتكلم مع أخته وبيطمن عليها، وهي عايزة تتعرف عليها في أقرب وقت، وبتقول لأخو شينج إن أخته الصغيرة هي أختها برضو، وهي مش هتسامح أي شخص هيقرب من أختها الصغيرة. نيجي لشينج وسنان. شينج كانت واقفة وسنان يا دوبك كان هيغير هدومه، هي جت فهو بيطمن عليها، فهي قالت إنها حست بتحسن شوية، فشينج قربت منه وبتشوف عضلاته واتفاجئت منهم جدا وكانت منبهرة جدا. هو كمان كان مستغرب من تصرفاتها، وهي كانت شكلها كيوت قوي ولطيفة وهي عمالة تضحك وتهزر. نيجي بعد كده. شينج كانت في أوضتها وسنان جه، بس هي كانت باين عليها الزعل. وقتها هو حاول يخبي عينيه عشان لبسها، وهي وقتها كل لما تكلمه تنادي عليه باسم السيد الكبير، فهو استغرب وبيقول لها انت من امتى حصلتي على الاسم ده؟ ايه اللي بيدور في عقلك الصغير؟ فراحت شينج بتقوله انها بتحبه جدا وحضنته وقتها، وبتقول انها بتحبه اكتر واكتر كل يوم، وهي كانت عمالة تعيط وبتحكيله عن الخناقة اللي حصلت والكلام اللي داير عليها وعلى علاقتها بيه،
والشائعات عليهم هما الاتنين. سنان وقتها حضنها وطمنها وقال لها إنه هي ما تخافش، هو هيكون جنبها على طول، وهو هيكتشف مين ورا الشائعات دي، ومش هيسمح لحد يتكلم عليها، وهيعرف مين الناس دي. وبكده يكون انتهى الفصل. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام يا أصدقائي.